يا ربي صلي على المختارين المضارين والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصلي ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا. يا ربي صلي على من سبح الحجر، يا ربي صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر، وجاهدوا معه بالله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصروا. يا رب صلي على من سبح الحجر، يا رب صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. أزكى صلاة وأدناها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العاطر، بابوعة بعميق المسك زاكية من طيبها أرادوا بالوان ينتشر. يا ربي صلي على من سبح الحجر، يا ربي صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. عد الحصى والبغى والرمل يتبعها للأسامى ونبات الأرض والبدر، وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قدر جميع الماء والمطر. يا ربي صلي على من سبح الحجر، يا ربي صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر، وعد ما حوت الأشجار من ورق وكل حرف غدا يتلى ويستطر، والوحش والطير والأسماك ما أحلاها من يدهم الجن والأملاك والبشر. يا رب صلي على من سبح الحجر، يا رب صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصبو والأياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر. يا رب صلي على من سبح الحجر، يا رب صلي على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر، وعدنا مائك التي مننت بها على الخلائق قد كانوا وموت تشير، وعدت مقدار السم الذي شربت
يعرفون بها أهل السماوات والأرض أو يظهروا. يا رب صل على من سبح الحجر، يا رب صل على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. من السماوات والأرض ما جبل والبرج والعرش والكرسي وما حصروا ما أدام الله موجودا وأوجد معدوما صمادا دواما ليس تنحصر. يا رب صل على من سبح الحجر، شق له القمر. تستغرق العبد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد، لا تبقي ولا تذر لا غاية وانتهاء. يا عظيم لها ولا لها أمد يرضى فيعتبر. سبح الحجر في وسط كفيه وانشق له القمر، وعد أضعاف ما قد مر من عدد ما ضب أضعافه يا من له القدر. كما تحب وترضى سيدي وكما صلي أنت مقتدر. يا رب صل على من سبح الحجر، يا رب صل على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. مع السلام كما قد مر من عدد الرب وضاعفهما والفضل منتشر، وكل ذلك مغروب بحقك في أنفاس خلقك إن قلوا وإن كثروا. يا رب صل على من سبح الحجر، يا رب صل سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. يا رب واغفر لقارئها وسامعها والمسلمين جميعا أينما حضروا، ووالدينا وأهلنا وجيرتنا كلنا سيدي بالعفو مفتقر. يا رب صل على من سبح الحجر، يا رب صل على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. وقد أتيت ذنوبا لا عداد لها، لكن عفوك لا يرضى.
نزلت اللقمة جميلة من أول تال حسير. يا ربي صل على من سبح الحجر، يا ربي صل على من سبح الحجر، في وصفك خير وانشق له القمر. بالمصطفى المجتبى خير الأنام، ومن جلالة نزلت في مدحه الصور. ثم الصلاة على المختار ما طلعت شمس النهار، وقد شاشع القمر. شق له القمر. ثم الرضا على أبي بدر خليفته، من قام من بدر الدين ينتصر، وعلى أبي حفص الفاروق صاحبه، من قوله الفصل في أحكامه عمر. يا رب صل على من سبح الحجر، في وسط كفيه وانشق له القمر. وجل عثمان بالنورين من كملت له المحاسن في الدارين والظفر. أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. يا ربي صل على من سبح الحجر، يا ربي صل على من سبح الحجر، في وصل كفيه وانشق له القمر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة غرر وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله الحمر ما زالت به الغيار. يا ربي صل على من سبح الحجر.